سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. هذا الزليف تاعي تاع العيد، ما حبيتش نطيبو مع الدواره واللحامه باش ما نخلطش، هيا خليته. اليوم واش درت له؟ انا غليته شوية مع راس تاع الثوم، راس الفلفل دريس، شوية ملح وشوية تاع الزيت، تخلوه غير شوية برك طيب. Bon، بعد تيك واش نديرو له؟ نديرو la marmelade اللي هي الخلطة اللي ندهنو بها. هذيك الخلطة واش درت؟ درت فيها فنجان تاع الزيت، مغرف صغيرة تاع كمون، مغرف صغيرة فلفل هذاك راس الحانوت، وشوية تاع فلفل كحل، ديروا غير شوية برك تاع فلفل كحل، وشوية تاع الكركم، و bien sûr شوية تاع الملح. نزيدو نخلطوا لهم la sauce هذيك اللي طاب فيها الزليف تاعنا. ما تنساوش تاني مغرف تاع طوماطيش. كرفشت له bon شوية تاع البصل وسنينات الثوم، الثوم كثروا شوية. Bon، بعد تيك هذيك la marmelade نخلطوها bien في كاش ماعون، bien sûr في تبسي ولا في طاسه، ونوسوها المرصوات تاع الزليف تاعنا. واني درت له، شوفوا، ال papier تاع cuisson، ودرت له شوية تاع القارص وشوية تاع الزعتره وريقه تاع الرند. دوكا نغلفوه bien. دوكا كيفاش تحبوا ديروه؟ في ال four، تحبوا ديروه فوق النار؟ انا راح نديروه فوق النار. صحيتو.